بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بكم ومرحبا مع الإسلام ببساطة، ونحن نحاول أن نفهم الإسلام بصورته الشاملة، ونحن في التقسيمات المتعلقة بالقرآن الكريم. وقلت أن القرآن الكريم ككتاب فيه أبواب أي مواضيع، فباب عن الله عز وجل، وباب عن عالم الغيب والشهادة، وباب آخر عن الرسل والكتب، وهناك باب خاص وكبير عن الرسول صلى الله عليه وسلم، وباب ضخم جدا عن الأحكام والأخلاق. طبعا هناك باب عن المصير الآخرة والجنة والنار والبعث والحساب والمشاهد القيامة. هذه كلها أبواب تحدثنا عنها، ونحن الآن في الباب السابع وهو أصناف الناس. وحدثتكم أن الناس نقسمهم نوعين أو مستويين: مستوى دنيا ومستوى آخرة. المستوى الدنيوي 3 أنواع: مسلم وكافر ومحارب، وشرحتها لكم بالتفصيل وما هي الأحكام الفقهية التي تنبني عليها. تذكروا هذا القانون، أن التقسيم الدنيوي فقه، التقسيم الآخري هو العقيدة. الآن نحن دخلنا في الآخرة. في الآخرة ينقسم الناس إلى صنفين: مؤمن وكافر. مؤمن وكافر. مؤمن غير مسلم، وكافر في الآخرة غير كافر في الدنيا. المعادلات مختلفة، لذلك اختلط على بعض الناس ان هذا اسمه كافر هذا اسمه كافر، واختلط على الناس هذه المسألة، وسأشرح الآن هذه المسألة بشوية تفصيل. المؤمن هو الذي آمن بوجود الله وحده. مؤمن يعني موحد. أعيد: مؤمن يعني ماذا؟ مؤمن يعني موحد، لم يشرك بالله. الآن هذا المؤمن الموحد أصناف، وفي عندي الكافر، يعني شخص غير مؤمن أو مؤمن بالله لكن مشرك، يعني غير موحد. إذن التقسيم بسيط جدا، مثل ما هو التقسيم في الدنيا. الدنيا ايش قلنا؟ من الذي يفرق المسلم عن غيره؟ المسلم الذي نطق بالشهادتين، غير المسلم الذي لم ينطق بالشهادتين. طيب في الآخرة ما هو التقسيم؟ بسيط جدا: اللي موحد نسميه مؤمن، واللي غير موحد نسميه كافر. الآن ما مصيرهم الآن حنتكلم، بس مؤمن وكافر يعني موحد وغير موحد، وهي تختلف اختلاف جذري عن الدنيا. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا. انتوا حتى الآن انتوا نطقتوا الشهادتين بلسانكم، لكن الإيمان ما دخل في قلوبكم. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. هو ما قال لم، هو قال لما، يعني لما يعني لم يحدث حتى الآن، لكنه قد يحدث في المستقبل. حتى الآن لم يحدث أن دخل الإيمان. إذن هؤلاء الأعراب مسلمين؟ نعم. هل هم مؤمنين؟ لا. فنفرق هذا التفريق. الآن نروح للتفريق الأخروي. التفريق الأخروي يدور حول المؤمن والكافر. المؤمن أنواع ليس نوعا واحدا. المؤمن الموحد أنواع وليس نوعا واحدا. خلينا ناخذ هذه الأنواع. يلا. النوع الأول من المؤمنين هو المؤمن يعني الموحد الصالح، اللي عنده معاصي صغيرة، يعني مؤمن صالح ذو معاصي صغيرة. هذا النوع هو الذي لم يدخل في الكبائر ولم يدخل في الانحرافات العقائدية، يعني نجا من الانحرافات العقائدية ونجا من الكبائر، لكن عنده صغائر. هذا غير الأنبياء المعصومين، ما في أحد، كل الناس داخلة في هذا الصنف من المؤمنين الصالحين الرئيسيين. مؤمن صالح ذو معاصي. طيب هذه المعاصي الصغيرة ما هو حكمها؟ حكمها أن جاءنا التبشير. أنا الآن نتكلم عن الآخرة، ومن في الجنة ومن في النار وإيش القواعد. الآن نتكلم يلا حسب القرآن. جاء التبشير في القرآن عن هؤلاء المؤمنين الموحدين اللي عندهم معاصي صغيرة. قال الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش، ومن أكبر الإثم الكفر، والفواحش
الزنا وأمثاله حاشاكم، إلا اللمم. اللمم يعني الصغائر، الأمور الصغيرة. إن ربك واسع المغفرة. يعني ما هو القانون؟ اللي يلتزم بالتوحيد واجتناب الكبائر مهما كان عنده من صغائر، شوفوا، مهما كان عنده من صغائر له الجنة. احنا الآن نتكلم قرارات إلهية، الجنة هذه قرارات إله ليس قراراتنا، والله لا يخلف الميعاد، لا يخلف الميعاد. إذن هذا الذي فعل هذا له الجنة. إذن النوع الأول مؤمن موحد صالح له معاصي صغيرة. النوع الثاني ما زلنا في الأصناف المؤمنة. النوع الثاني هو مؤمن موحد له كبائر، عاصي، دخل في الكبائر، دخل حاشاكم في الزنا ولا قتل ولا شرب الخمر ولا دخل في الكبائر، عقوق الوالدين، السحر، هذه الكبائر المعروفة. طيب الكبائر ما هي الكبائر؟ الكبائر أول شيء هناك كبائر عليها إجماع مثل التي أشرت إليها، وهناك كبائر اختلف فيها العلماء. لكن القانون الرئيسي هي، احفظوه، أنا هذا عشان بس بعض الناس ما هو محدد الكبائر، الذي جاء تهديد من الله عز وجل أو من الرسول صلى الله عليه وسلم متكرر. وعندي هذا الشرط، يعني إذا ذكرت مرة واحدة فهذا تنبيه، لكن إذا تكرر التنبيه هذا عدة مرات فهذا تنبيه خطير، إذا دخلنا في الكبائر. فليس كل ما نبه عنه الله تعالى ولا عن الرسول صلى الله عليه وسلم نسميه من الكبائر. طبعا بعض العلماء توسع ودخل كل شيء في الكبائر. في كتب للكبائر ذكرها العلماء، الكبائر للذهبي، الكبائر للنووي، الكبائر للحافظ، يعني ففي كتب للكبائر. بالغالب الكبائر اللي عدوها ما تزيد عن 70 كبيرة، لكن هي في الحقيقة في ظني هي أقل من ذلك. على كل حال الكبائر إذا اجتنبها الإنسان فهو من الصنف الأول، له الجنة وعد، والله لا يخلف الميعاد. طيب ماذا عن الصنف الثاني؟ هذا جاءهم الوعيد، ان اللي يدخل في الكبائر توعده الله بالنار. وعيد، هذا ما هو وعد، اسمه وعيد. سأفرق لكم في حلقة القادمة عن الفرق بين الوعد والوعيد. إذن عندنا شيء اسمه الوعيد، فهؤلاء التهديد وعيد، التبشير وعد. فالله توعدهم بالنار: من قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها. وعيد، هذا وعيد شديد. طيب الحكم العام عند أهل السنة والجماعة أن هؤلاء أصحاب الكبائر سيدخل النار إذا دخلها فترة مؤقتة، لن يخلد في النار. يعني ممكن يدخل النار، ممكن ما يدخل، سنتحدث عن هذا. لكن إذا دخل النار سيدخل فترة مؤقتة ويخرج منها ويذهب إلى الجنة. فما دام موحد مصيره إلى الجنة. هذا الصنف الثاني. الصنف الثالث هو مؤمن قبل الإسلام، مؤمن على النصرانية، على اليهودية، على التوحيد، على دين إبراهيم عليه السلام، هذا يعامل معاملة مؤمن. إذن ليس بالضرورة أن يكون شهادة الشهادتين، هؤلاء كلهم مؤمنين. ليش؟ الرسول صلى الله عليه وسلم ما بشر ورقة بن نوفل بالجنة وما شهد الشهادتين؟ ألم يذكر لنا قس بن ساعدة وهو رجل مات قبل الإسلام، قبل البعثة، وقال النبي صلى الله عليه وسلم رأيته في الجنة. زيد بن عمرو بن نفيل أبو سعيد، هذا سعيد واحد من العشرة المبشرين بالجنة، أبوه زيد مات قبل البعثة ب5 سنوات وكان موحدا، والنبي صلى الله عليه وسلم ذكر أنه في الجنة. إذن هؤلاء ليسوا مسلمين. أنا ذكرت لكم هل بس المسلمين يدخلوا الجنة؟ لا، كل موحد يدخل الجنة. فالموحدين اللي قبل الإسلام هؤلاء لهم الجنة. طيب في نوع آخر وهو المؤمنين أي الموحدين اللي قبل الإسلام من أهل الكتاب، مؤمن من أهل الكتاب، أتباع موسى عليه السلام، أتباع إبراهيم عليه السلام، هؤلاء كلهم ما عند، يعني زيد وعمر وكذا، هؤلاء ما عندهم دين عام، بينما في ناس لهم دين، هؤلاء كلهم مؤمنين، هؤلاء لهم الجنة ما دام موحدين طائعين، لهم الجنة. بس أنا أريد أن أتكلم عن صنف آخر من المؤمنين، هذا مؤمن موحد أو مؤمن من أهل الكتاب،
اللي قبل البعثة أمرهم قلنا واضح، إذا كان من أتباع الرسل أو موحد له الجنة. طيب ماذا عن شخص موحد بعد الرسول صلى الله عليه وسلم في أيامه أو اليوم؟ طيب هذا المؤمن الموحد الذي يعيش بعد الإسلام ما حكمه؟ يعتمد على المسألة، هل وصله الإسلام ولا لم يصله؟ إذا ما وصله الإسلام أصلا، لم يسمع بالإسلام أصلا، فهذا يعامل كأنه من أهل الفترة التي قبل الإسلام. إذن في شيء اسمه مؤمن موحد بعد الإسلام لم تبلغه الرسالة، فهذا يعامل كالمسلم كالمؤمن الموحد اللي قبل الإسلام. بس في نوع آخر أيضا، مؤمن موحد بعد الإسلام وصلته الرسالة، بس وصلته بطريقة مشوهة، وصله أن هذا الإسلام دين إرهابيين ودين مجرمين وكل شهوات لم تصله الرسالة صحيحة. الرسالة إذا لم تصل بطريقة صحيحة ليس فيها حجة، فلا تقام عليه الحجة، وبالتالي هذا يعامل كأنه من أهل الفترة التي قبل الإسلام. طيب ماذا عن الذي يبحث عن الحقيقة، ما وصل إلى التوحيد لكنه جاد، يعني لو وصل للتوحيد للدليل لآمن، لكن ما زال يبحث ويناقش ويحاول وهو صادق، يعني ما عنده هوى، هو يريد الحق لكن لم يصل إلى الحق، هذا يعامل معاملة الموحد لأنه جاد في البحث عن الحقيقة. يبقى قاعد يستحق النار ولا ما يستحق النار، الله يرضى عليكم، هذا كله لا تخافوا الله لن يظلمهم. فإذا هذه كلها أصناف المؤمنين ولهم الوعد. الآن الكفار الذين عليهم الوعيد هؤلاء الذين سنحدثكم عنهم في حلقة قادمة، وأعطيكم القوانين العامة في التعامل في الآخرة. صلى الله على سيدنا محمد، نلتقي بكم في لقاء قادم إن شاء الله، استودعكم الله.